السلام عليكم متتبعي الاعزاء، احبابي وحباباتي. هاد النهار بدلت لكم الاخر، بدلت لكم الجو ديال الطبخ وكذا، درت لكم vlog في مدينتي العزيزة اللي هي مدينة الناظور، يعني فين تزاديت وفين تربيت وفين كبرت. المهم هانتوما كما كتشوفوا درنا خرجه زوينة بزاف، انا وماما واختي وليداتي. درنا خريجة، مشينا تسارينا في الكورنيش، لعبوا في الالعاب. المهم راه كاين الفيديو الاولاني تنلوحو ان شاء الله، هذا غير تتمة الفيديو، هذا الاخر ديال الفيديو. المهم لحت لكم هذا، تنلوح لكم ان شاء الله الخرجه ديال الكورنيش وغادي تشوفوا معايا ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا جينا لهاد ال restaurant، عاد فتحوها جديدة في الناظور، دايرين ليها هاد الزواق زوين بزاف، يعني هاد الجليسه دايرين فيها هاد الورد وكذا، غير التصاور وكذا. حتى الا بغيتي تجلس فيها تاكل تجلس، ولكن غير جاية مقنته. المهم هانتوما كما كتشوفوا عندهم داكشي زوين بزاف، وتعمل الماكلة زوينة، ودايرين هاد اللعيبات بالورد، وهاد ال cabinet عامر ورد. وها هو ال vlog ديالنا تسالى هنايا، تسالى في جليسه على الكورنيش مع la glace وكنتبردوا به مع الوالدة ديالي الله يحفظها ويعطيها صحيحه جديدة ان شاء الله، واختي الحبيبة عليا اختي الصغيرة. ونتمنى تدعموني بلايكاتكم واشتراك وشي تعليق يكون زوين، وان شاء الله فيديو قادم ان شاء الله.